السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي يكون الموضوع ديالنا هو temporisateur pneumatique. فوالا دونك اون فا رياليزي ان سيكل بنوماتيك افيك ان temporisateur. دونك كيف ما كتشوفوا لو سيكل هو انني غادي نابوي على دي سي اكريك، غادي يخرج الفيران في بلس حتى ان كابتور اللي هو واحد اس 2. من بعد غادي لونسي طومبوريزاسيون تي ان. كيف كتسالي لا طومبوريزاسيون تكوموندي الفيران باش يدخل jusqu'à un S1 et le cycle recommence. يعني le cycle c'est un cycle continu qui بغا يتعاود. دونك يعني تقدروا ديروا ان سيكل اوتوماتيك كيف ما تردوا ان سيكل سيمي اوتوماتيك. فوالا كما شفنا في الحصص اللي قبل، يعني لقينا بان الا بغيت يعني اترافيغ لو سيكل، يعني ملي كنرسم السيكل ديالنا، فوالا هاد لو سيكل هذا كيفاش كنرسموه، يعني اون ريسبكتو لو كيتشارج اللي مطلوب منا. من بعد كندوزو المرحله الثانيه شنو هي ليلابوراسيون ديال لي زيكواسيون لوجيك. يعني الا بغيت انا في بلس، يعني بغينا ليكواسيون ديال في بلس، شنو كنعمل؟ كنمشي ديجا لو سيكل في بلس وكنشوف شنو هما لي كونديسيون باش تخرج لنا في بلس. لي كونديسيون شنو هي؟ خاصني نابوي على دي سي ايكغيك، يعني دائما هاد لو ديبار كيكون، وكنشوفو اخر كونديسيون. يعني كونديسيون اللي عندي الاخراني شكون هو؟ وخاص يكون الفيران داخل يعني ماكسونينا واحد اس ان. يعني انا الكونديسيون باش يكون في بلس خاص يكون عندنا دي سي ايكغيك اي واحد اس ان. يعني هذا هو الكونديسيون، داكشي علاش كاتب دي سي ايكغيك اي واحد اس ا. وهذه اي كاينه في النيميريك، يا اما كنستعملو برونشمون سيري يعني السينيفيكاسيون ديالها، سينو كنستعملو اون سولول. يعني كيبقى لكم لو شو، يعني في بلس كتخرج لنا ملي كيكون دي سي اكغيك اي واحد اس ان. هذه من ناحيه. غادي نشوفو عاود الدوزيام اكسيون شكون هي في موا. في موا شكون اللي كيتحكم فيها؟ دونك في موا دائما كيتحكم فيها الكونديسيون اللي قبل منها. شكون هي؟ يعني التومبوريزاسيون اللي غادا تسالي غادي يرجع لنا في موا. داكشي علاش كتبنا في موا كتساوي تي ان. يعني تي ان ملي كتسالي كتلونسي لنا لا كوموند ديال في موا. وعندنا طومبوريزاتور شكون اللي كيخدمها؟ كيخدمها لينا هو الفيران ملي كيخرج. الفيران ملي كيخرج فوالا كيقيس لنا ا واحد اس ان هي، يعني تي ان اللي كوموندي باغ لو كابتور واحد اس ان. هذا فين كنستعملو في لي بريس هيدروليك. بحال مثلا بغيت ندير واحد لا بياس، يعني كتنزل لا بريس، يعني لا بريس كتنزل واحد شويه، كيكونوا دي فيران هيدروليك، كيتسنى ان سيغتان طون على موراها كيرجع. كنستعملوه في بزاف ديال الحوايج. كنستعملوه في يعني في لي زامبريمونط، كنستعملوه في ليتيكتاج بالنسبه لي برودوي اغرو اليمونتير بحال دانون. هذا يعني كلشي كنحتاجو بزاف هاد لا سوليسيون هادي. الا لاحظتو هنا شنو كتب لك؟ كتب ايكواسيون برينسيبال. ايكواسيون برينسيبال هي لا كوموند ديال الفيران سوف لونطري ولا سورتي ديالو. وكاين دي زيكواسيون سكوندير هما دي اكسسوار اللي كيكونوا مع لا بارتي كوموند، اللي هما التومبوريزاتور، اللي هما يقدر يكونوا لي سوبورت ديشابمون رابيد، يقدر يكونوا المهم كاينين بزاف ديال لي كومبوزون لي زورغان بنوماتيك اللي كنخدموا بهم كوم دي زيكواسيون سكوندير. مي البليبار فيهم غادي نستعملو في التومبوريزاتور. اذا لاحظتوا شنو كيكون ملي عندنا ان فيران دوبل ايفي. الفيران دوبل ايفي عندنا ان دو كوموند. علاش؟ حيت كنتحكموا في لونطري ديالو وكنتحكموا حتى في السورتي ديالو على حسب لو كيتشارج. وعندنا لي كابتور، عندنا واحد اس 1 هو سي ان كابتور بور لا ديتيكسيون لونطري، و ان اس 2 هو بور لا ديتيكسيون ديال لا سورتي. باش كيفاش درت عرفت ان هاد يعني كل كابتور لا ديسبوزيسيون ديالو؟ كنشوف ان في بلس حتى لين غيخرج في بلس. يبان لكم ان هاد في بلس هذا فوالا حتى لين غيخرج لنا حتى لواحد اس 2. داكشي علاش ان الفيران ملي كيخرج حتى كيقيس لينا واحد اس 2، وعاد ملي كيدخل كيقيس لينا ان اس 1. داكشي علاش في موا ملي كيدخل كيقيس لينا، دونك في موا ملي كيدخل كيقيس لينا واحد اس 1. هادشي اللي كاين. دونك حنا اللي كيهمنا من هادشي كامل هما لي زيكواسيون لوجيك، حيت بهم باش غادي نرسمو الشيما. دونك غادي نمشيو للوجيسيال اللي هو فيستو فلويد سيم، وغادي نحطو بما انني عندي فيران واحد ستان فيران دوبل في، يعني ملي كتقرب هنا راه كيافيشي لك ستان فيران دوبل في. من بعد خصني جوج تاع دو ليميتور، حيت ميمكنش هي ان ندير زوم. خاص ضروري يكون عندنا ان ليميتور دو دي بي. علاش هذا كنستعملو بوغ لا فارياسيون دو فيتاس. فوالا من بعد كونترول سي كونترول في، يعني كوبي كولي. فوالا غادي نسيليكسيوني هادشي نجيبو هنا. من بعد غادي ندير غير 50% ديال لوفرتور. من بعد شنو غادي ندير؟ غنستعمل ان ديستريبيوتور دو بويسونس. ديستريبيوتور دو بويسونس يا اما كيكون 5 على 2 ولا 4 على 2، كل واحد كيختار اللي بغا، يعني ما كاينش اون ديفيرونس ما بيناتهم. وعندنا خاصني بلوك ديال كونديسيون موندير اللي هو الاف ار ال، يعني فلتر ريغولاتور ليبريفيكاتور. وخاصني اون سورس اللي هي ديال كومبريسور.
يعني عارفين بان بريسيون ديما كتمشي في الواحد وثلاثة وخمسة كيمشيو لي شابون. دونك لي شابون من الاحسن نديرو سيلونسيو. الا لاحظتوني كنمشي بالزربه، علاش؟ بحكم ان هاد لي ديتاي كاملين شفتهم في لي فيديو قبل ديال اللوجيسيال. فوالا من بعد هنا غادي نكليكي جوج المرات، عندنا اون كوموند بنوماتيك، يعني بنوماتيك غادي نستعملو تخي انتيرومبو يعني متقطع. فوالا لاحظ معايا هنا، الا بغيتي بنوماتيك سلاش الكتريك، الكتريك راه هي هادي الكترو بنوماتيك، وهادي سي بنوماتيك ديريكت. اوكي. من بعد غادي نكوموند نكتب السمايه ديال هادو باش ندير اون ديستاكسيون ديال لي كوموند. دونك هادي غنسميها في بلس والاخرى غادي نسميها في موان، يعني باش كنسهل علينا وفي نفس الوقت باش ما نغلطش في الشيما ديالي. دونك من بعد شنو غيخصني لا كوموند ديال هاد الجوج هادو. غادي نحاول نزيد هكا، خاصني الكوموند. انا نهبطها شي شويه. من بعد شنو غندير؟ غنستعمل دو ديستريبيتور. دونك سمحوا لي هادي خصني نطلعها شي شويه باش ما ماشي فوالا باش تبان لنا الشيما كومبلي. عندنا الكونديسيون الى رجعنا شي شويه هنا، في بلس شكون كيتحكم فيه؟ دي سي ايكغيك اي واحد اس ان. واحد اس ان ستا فان دو كورس، وعاود واحد اس دو ستا فان دو كورس. دونك يعني شنو غادي ندير؟ ان في بلس شكون اللي كيتحكم فيه؟ سي دي سي ايكغيك اي واحد اس ان، يعني هادي جوج لي كونديسيون. فوالا دونك يعني خصني نجي هنايا ديريكتومون غادي نحط دو ديستريبيتور اللي هما دو كوموند. لي ديستريبيتور دو كوموند كاين 3 على 2 وكاين عندنا 2 على 2 هما اللي كاين هنا. دونك هادو دو كوموند وهادو دو بويسونس. دونك نمشيو لهنايا، غادي نابوي هنا ندير عاود لي شابمون، لي شابمون اترافير ان سيلونسيو يعني هنايا. من بعد غادي نحتاجو دي سي ايكغيك سيتي بوطون ولا سيتي كوموند مسكولار، غادي نستعملو اكروشابل بحكم خدمنا بان سيكل اوتوماتيك. و غابيل باغ روسور، يعني في حالة إلا غلاشيت يديا خاص الروسور يرجع الفن يعني الديستريبيتور. عندنا لا ميم شوز بالنسبة ل واحد اس ان، اللي كنا ديجا شفناه في لو سيكل. سي اون اكسيون ميكانيك كتكون باغ غالي تاهي غابيل باغ روسور يعني. من بعد شنو خصني ندير؟ خصني نسمي هادي واحد اس ان. فوالا كيف ما عندنا هنا، لاحظ معايا واحد اس ان. رجعو دونك غادي نمشيو لهنايا سي دي سي ايكغيك، يعني كيبقى لكم نكتبو التكست باش نعرفو السمايه ديالنا كما يجي. دونك هذا سي دي سي ايكغيك. سينو بغيتي تسمي ستارت سمي اللي بغيتي. دونك نبدل شي شويه ليكريتور ندير اوبليك. فوالا عندنا ديال ستارت ديالنا. من بعد كونترول سي كونترول في، يعني بغينا هذا نسميوه فيران. فوالا هذا هو الفيران ديالنا. دونك عاود كما قلنا ان في موان نرجعو شويه لي زيكواسيون. في موان شكون كيتحكم فيها؟ طومبوريزاتور. اذا غادي نمشي للبلاصه ديال الطومبوريزاتور، غادي نختار ان طومبوريزاتور. كاينين جوج اللي هو اوفر وكاين اللي هو سونتر فيرمي. دونك حنا في الطومبوريزاتور كنستعملو اوفر، يعني كيكون انيسيالمون مفتوح. غادي نرجعو شي شويه للطومبوريزاتور. الطومبوريزاتور عنده 3 ديال لي زوريفيس. عنده الواحد توجور الي ريزيرفي بور لا بريسيون. وعندي 12 نيميرو 12 يعني سي لا كوموند. الا لاحظتو دايما لا كوموند كيكون فيها دو شيفر، ولا بارتي بويسونس كيكون فيها ان سول شيفر. يعني ملي كيقصد 12 يعني كيدير لا ليزون ما بين واحد جوج. يعني في الاول لاحظتو معايا كاين ايشابمون. يعني شنو كيطرا؟ يعني ملي كنجيب لي انا لا كوموند اللي سمحتوا لي اصلا نديرو لا كوموند نكملوها. دونك قلنا بان في موان كيتحكم فيها تي ان، يعني هذه هي تي ان. دونك سواء سميناها هذا سواء سميوها تي ان. من بعد خاصنا الطومبوريزاتور، يعني بقات عندنا هاد لا كوموند ديال الطومبوريزاتور. شكون اللي كيتحكم فيه؟ ارجع شي شويه. الطومبوريزاتور كيتحكم فيه فان دو كورس اللي هو واحد اس 2. اذا غادي ديريكتومون هنا كونترول سي كونترول في، عاوتاني غنجيب الفان دو كورس ديالنا وغنسميه هنا نحطو، وغادي نسميه واحد اس 2 حيت هو اللي كيتحكم لنا في الطومبوريزاتور. يعني بحال ملي كيجي واحد اس 2 كيتحكم في الطومبوريزاتور، الطومبوريزاتور هو اللي كيتحكم لينا في في موان. اذا غنشوفوا برينسيپ دو فونكسيونمون ديال الطومبوريزاتور. يعني الطومبوريزاتور كيفاش كيخدم لينا حنايا. عندنا هو هذا الطومبوريزاتور. يعني ملي كتجي لا كوموند، يعني ملي كيكون الواحد اس 2 يعني لو كابتور انه ولا الفيرا يكون خارج وقاص لينا ان اس 2 اللير كيدوز من هنايا. يعني ملي كيبغي يدوز عنده دو فوا، يعني اما يدوز ا ترافيغ كلابي ما يقدرش يدوز حيت الكلابي هنا كتكون بلوكي، غيدوز ا ترافيغ ليميتور. وحنا عارفين بان الكورون ولا لير كومبريمي ديما كيقلب على اش؟ كيقلب على البلاصه اللي ما فيهاش لوبستاكل. كيجي هنا كيلقى اوبستاكل. علاش؟ حيت الديستريبيتور مازال ما كاينش. شنو غيطرا؟ كاين عندنا واحد الريزرفوار هنا خاوي. اذا لا
غادي يبقى يدخل ويعمر في الريزرفوار بشويه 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 حتى كيعمر الريزرفوار، عاد من ورا كيوصل لا بريسيون اللي تقدر تتحكم في الديستريبيوتور. يعني بانني قد ما هاد الفان هذا ولا ليميتور دو دي بي نقصتو بزاف، قد ما كنعطل، يعني كنعطل لا كوموند ديال الديستريبيوتور. يعني ملي كنقص لار ما كيكونش كافي باش ياكسيوني هاد الديستريبيوتور. علاش؟ حيت لار كيبدا يدخل الريزرفوار، حيت الريزرفوار ما عندوش واحد لوبستاكل، ما عندوش ان ريزيستانس، يعني بحال الكورون الكتريك كيبدا يقلب على البلاصه اللي ما فيهاش لا ريزيستانس، يعني ما كاينش عندنا واحد لوبستاكل. اذا كيبقى يعمر، يعني لو طون اللي كيعمر فيه الريزرفوار هو لو طون ديال الطومبوريزاسيون. يعني قد ما بغيتي تزيد لا طومبوريزاسيون، يعني قد ما خاصك تسد انت هاد ليميتور دو دي بي. يعني الا كنا مدوزين غير 10% ديال الريح، يعني شنو غيطرا؟ اذا ما غاديش يكون كافي باش يكوموندي ديستريبيوتور. كيدخل في الريزرفوار كيبقى يعمر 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 يعمر، ملي غيعمر الريزرفوار يوصل هذيك لا بريسيون بري ديتيرميني دو كوموند اللي هي 5 بار، عاد من وراها غادي يتحكم لينا في ان ديستريبيوتور ديالنا. هذا هو البرانسيب ديالو. من بعد علاش دايرين هاد كلابي؟ لو في انك ملي ما كتبقاش هاد لا كوموند واحد اس 2، هاد لاير اللي كيكون في الريزرفوار خصو يخوى. يعني ميمكنش نخليوه هنا بما انه غيكون ديجا غونفلي، يعني غيكون عامر ولا غيكون يعني غومبلي هاد الريزرفوار. شنو غيطرى ليه؟ il va s'échapper à travers هاد الكلابي، يعني هاد الريحه هاد غتكون بريسيونا. من بعد ملي غادي دير كتقلب هنا، ما غاديش تمشي اترافير ديستريبيوتور علاش؟ حيت كاينه اوبستاكل. اذا غادي يدوز لينا اترافير الكلابي من هنايا وعاود يرجع لينا فيغ ليشابمون اللي هي الطروا ديال ديستريبيوتور دو كوموند. دونك هذا مكان بالنسبه لو برانسيب دو فونكسيون ديال التومبوريزاتور. يعني انا بالنسبه للتومبوريزاتور اللي درتو 100%، يعني راه ما كيكونش خدام لنا حيت 100% مفتوح. يعني كيف كتجي الكوموند غادي يتحكم في الديستريبيوتور بحال عندنا ديستريبيوتور عادي، بحال عندنا ديستريبيوتور انترفاس. من بعد الكوموندي فيه اذا شنو خصني ندير؟ خصني نزيد نقص، بحال نسد، يعني بحال الدوغري دو فيرتور 80% مشدوده و20% مفتوحه. دونك شنو بقاو لنا لي كابتور كما شفتوا في الديسان. عندنا لي كابتور واحد اس 1 واحد اس 2 تما غادي نرسمهم. دونك باش كنرسمهم غادي ناخذ هاد ليشيل هادي، نجيب هنا كليك على جوج مرات ونسميو. عندنا واحد اس 1 نعطيوها 0 يعني في بوزيسيون 0، وعندنا 1 اس 2 يعني في بوزيسيون 100. فوالا. الا لاحظتوا هنا شنو غادي تبدلات، واحد اس 1 عطاتني اكسيوني بحكم ان الفيران في ليطا انيسيال الي رونتري. فوالا. دونك دابا باش نجيبو هنا سونطري باش تبان لكم مزيان. فوالا ان الفيران ديالنا. دابا غادي نلونسي لا سيميلاسيون. خصني ملي نلونسي ما يطلع لي حتى ميساج. دونك ندير ستارت، يخرج الفيران وغيبقى سيغتان طون. فوالا لاحظوا هادي تاكسيونات اي لونسي طومبوريزاسيون. ملي كدوز لا طومبوريزاسيون كتكوموندي في موا حتى كيرجع لينا عاود واحد اس 1 ويخرج ويتسنى ان سيغتان طون. يعني بحال ان سيستيم اللي كيكون فيه ان سيكل اوتوماتيك. علاش؟ حيت تستعملنا ان بوطون اللي هو اكروشابل. الا زولتها مثلا زول دابا البوطون لاحظ معايا غيسالي السيكل ديالو وغادي يحبس. دونك سي ان سيكل سيمي اوتوماتيك. علاش؟ كي اكزيكوتي السيكل مره واحده. دونك داكشي علاش انا طلبت منكم سي ان سيكل اوتوماتيك. الوغ اون فا يوتيليزي ان بوطون بوسوغ اللي هو اكروشابل. دونك هذا المكان بالنسبه للتومبوريزاتور ماشي شي حاجه صعيبه. عندنا الواحد اللي ريزيرفي بور لا بريسيون، جوج سي لا سورتي ديال التومبوريزاتور، اي نيميرو 12 سي لا كوموند يعني شكون اللي غيتحكم. وهاد الشيمه كامله الا لاحظتوا ما فكرنا في حتى شي حاجه، ديريكتومون اون ريسبكتي لي زيكواسيون اللي خرجناهم اترافير لو سيكل دو فونكسيونمون ديال لو سيستيم ديالنا. هذا مكان يعني كنتمنى ان الفيديو عجبكم. وفي حاله الا كان عندكم اقتراحات ولا اي حاجه دي بروبوزيسيون مثلا تقدروا تكتبوهم في لي كومونتير. وتبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله.